هاد السيد كان كيطيب لاول مرة، بالغلط غيقطع صبعو، ولكن الغريب عوض الدم يخرج من الجرح تجمع الجرح بوحدو بحال الا ما وقع والو. صاحبته ما تيقاتش داكشي اللي شافت قدامها، هزات الموس وعاود ضرباتو ليديه، دار راسو بحال الا تقصح وبدا كيمثل، ولكن صاحبته ما لقاتش ريحه الدم في الموس. حاول يشرح ليها ولكن هي انفعلات وما عطاتوش فرصة باش يشرح، وصفاتو بالوحش وطلبات منه يخرج من الدار. ملي حلات عينيها لقاتو déjà غبر. اتضح ان الهوية الحقيقية ديالو ماشي بنادم، ولكن كان بحال شي شبح. الناس العاديين ما كيقدروش يشوفوه، غير اللي مرضين وحالتهم خطيرة اللي كيحسوا به حداهم. السبيطارات هي البلايص اللي كيبان فيها. ملي كيبان عند شي مريض كانت دقات القلب ديالو كتبدا تنزل شوية بشوية، وحتى من الطاقم الطبي كيفقدوا فيه الامل. لكن الدكتورة ماري، الدكتورة اللي كانت مسؤولة على هذه الحالة، ما بغاتش تستسلم، كانت كدير ما في جهدها باش ما يفارقش الحياة. السيد تصدم اللي جات عينيه في عينين ماري. كانت هذه اول مرة كيتواصل بالعين مع انسان بهذه الطريقة. شوية الروح ديال داك المريض غتبان حداه. like و subscribe.